السلام عليكم مرة أخرى. نحاولوا آخر مرة بالفيديو، ولا ما كاش نحاولوا نديروا audio. الله غالب، problème de connexion ولا problème عندي، انا ما على باليش، يعني جديد في ال métier. بلال هاي صح. آه. Bon، هذا ما قدرتش نحاول مع بلال، sinon نجوزو نديرو audio يا خوتي. تهدي مع ماما live في حسابك الخاص. اهلا بك سي محمد. تليفون تليفون راهو داير، عاود دور اخويا محمد. الحمد لله يا ربي الحمد. تليفون راهو داير، كنت عاود دور. Voilà voilà، مرحبا بك خويا محمد. الله يسلمك يا خويا مصباح، حنا نحاولوا نص ساعة، حنا نحاولوا جديد في التكنولوجي، جديد في التكنولوجي، كاع ما جديد في التكنولوجي. يا خويا سعيد ومتشرف بان تكون ضيفي اليوم على المباشر. الناس كلها تنتظر، بمجرد ان اعطيت هذا الخبر تلقي اتصالات كثيرة، لانك بكل بساطة اصبحت رئيس البلدية الاكثر محبوبا في الجزائر كلها. اذا انا كشاب حاب نعطي يعني المسؤولية للشباب، وانت احسن مثال على انه عندما تعطى المسؤولية للشباب، شباب قادر يتحمل مسؤوليته سواء على مستوى البلديات او على مستوى اعلى. ما نكثرش الكثير في هذا الموضوع، لكن اذا استقبلتك اليوم سي محمد العمامره لان انشغالات كثيرة لانصار شباب بلوزداد بخصوص تنظيم اللقاء القادم، خاصة امام بارادو الذي يعد حاسما، باعتبار ان اي هزيمة او اي نتيجة اخرى غير الفوز سترهن ومن دون شك حظوظ ومستقبل فريق شباب بلوزداد العريق في حظيرة القسم الاول، وهذا ما لا نتمناه اصلا. نبداو معك قبل ما تزيد تعاود تقطع خويا محمد. هل الامور على ما يرام قبل يومين من لقاء بارادو؟ Bon، avant tout تما نشكرك خويا عثمان على المقدمة هذه اللي ثقيلة بزاف عليا، mais نتشرف بزاف باش كنت رئيس بلديه هنا في بلديه واللي تحمل اسم وشهيد، وشهيد تما عزيز علينا، راهم وراك الله يرحمه. Justement تما هنا تما c'est au bureau. يا خويا. Alors bon عثمان خويا، la situation تاع ال CRB يعرفها العام والخاص، يعرفها le simple supporteur، يعرفها le chauvin، يعرفوها كاع امهاتنا، كاع يعرفوا la situation تاع ال CRB. اليوم الحمد لله تما كيفاش كانت ال CRB في الصيف وفي شهر رمضان، وين وقفت على les supporteurs وتاعنا كاع حنايا، والوقفه تاعك سي محمد. معليش انا عملت هذيك الوقفة، انا وين لازم نوقف و je prends mes responsabilités خويا عثمان، هذه c'est une obligation، c'est une obligation، خاطر ما يخفالكش باللي شباب بلوزداد c'est un patrimoine national، ماهوش نسالو فيه خير حنا هكذا. هذا ال patrimoine اللي لازم نحافظوا عليه، وانا بحكم بالك المنصب تاعي وين قدرت وصلت un message les autorités وهما مشكورين. اليوم الحمد لله le volet financier، اليوم كيف مع مسيو عليق في la télévision يقول لك هاد الشركة مدار هما مشكورين، خلصوا jusqu'à présent في 3 شهور 26 مليار، يهضرها في صح. باش ما نطولوش بزاف خاص la صح. قلنا محمد برك المصباح نتصل بك، وين وصلت تحضيرات اللقاء هذا يعني باختصار من فضلك؟ اي معليش، شوف باش ما نهوروش الحالة وما نسخنوش الحالة بزاف، حنا على بالنا باللي او يستناو فينا les matchs كاع اللي نلعبوهم c'est une finale. صح. نبداو بالماتش تاع البارادو نهار ان شاء الله. C'est un match bien sûr ماهوش ordinaire وماهوش حاجة كبيرة. انا ما ندخلش le volet technique كاع، نحكي على le plan organisationnel. وال plan تما وجدنا هنا هذه المقابله. ما يخفالكش باللي من قبل كل تما لقاء كاين une commission de sécurité اللي تترأسها الوالي تما المكلف. المنتدب، الوالي المنتدب للدائره الادارية تاع حسين. اليوم الصباح وكانوا des représentants من ال CRB، من le club، كان مسيو اسماعيل العروسي اللي كان حاضر معنا. on a exposé. انا شخصيا خويا عثمان، حتى انا شغل في le quotidien ديالي CRB elle fait partie من le quotidien ديالي. عندي بزاف انشغالات ماني supporter. j'ai exposé كاع اللي بالك العراقيل ولا حوايج خفاف اللي يصراو نهار الماتش avant. ماذا بينا من الماتش لهذا الفوق ما يزيدوش يصراو. En tous les cas، en ce qui concerne le match، هضرنا على les guichets. عندنا هنا في الملعب الستاد تاع الباوند عندنا quatre guichets. عندنا un guichet من جهة ال première tribune، عندنا deux guichets من جهة ال première tribune، un guichet من جهة الفولكانا deuxième tribune، وعندنا un guichet من جهة ما le poulailler. Bon، انا قلت وهدرت مع les services de sécurité وهدرت مع رئيس اللجنة الامنيه، وين قلت له لازم les quatre guichets ما يتحلوش les supporters تاعنا باش الانسان ينقص تسمى عدد. وقتاش يتحلوا خويا محمد؟ est-ce que يتحلوا la veille du match ولا يتحلوا le jour du match؟ انا جاي. Non non non، ما يتحلوش la veille du match، يتحلوا le jour du match على 8 تاع. D'accord. تسمى la vente des tickets sur les quatre guichets، elle va commencer à 8 heures du matin نهار الماتش. D'accord. Le deuxième point، هضرنا على l'ouverture تاع الباب. Bien sûr، حتى الانسان لازم en tant que مسؤول ولا en tant que citoyen ما لازمش نديرو une grande pression على les services de sécurité. هما bon، هما pour notre sécurité موالفين يحلوا باب، ما يحلوا la deuxième باب، يحلوا la deuxième porte. انا j'ai exigé وهضرت في la commission de sécurité، والحق ils étaient كيما نقولوا متقبلين لهذا الامر. البيبان يتفتحوا على 11 و les quatre portes يتفتحوا على 11. يعني les quatre portes، يعني les deux portes تاع ال virage. انا جايك عثمان، انا جايك عثمان. Les deux portes تاع la première tribune، la porte تاع deuxième tribune et la porte اللي تاع ال poulailler، ومن بعد ما نحكوا عليها. D'accord. Les quatre portes، خاطش علاه موالفين يدخلوا من la première tribune ومن بعد يدخلوا ال virage ومن بعد يهبطوا les escaliers باش يدخلوا تما الفولكانا، يقول tout un chemin. ومع les jeunes تاعنا اللي نطلب منهم à partir من la page تاعك، وعلى بالي باللي حتى انت عندك مصداقية الله يعني supporters CRB، je suis là باش على l'accès تاع les supporters. C'est normal، on est dans une institution، on est dans une كيما نقولوا un stade. la fouille، هذوك الامور هادو حوايج c'est tout à fait normal، هادو معمول بهم في le monde entier. Mais les quatre portes يتفتحوا وين les supporters تاعنا عندهم un accès باش يدخلوا. هذا un point، واني جاي un autre point. Les supporters تاع CRB، ils vont utiliser la première tribune كاع les les deux côtés، d'accord. Les deux côtés، le virage et le volcan. Volcana. هكذا هادو كاع ils seront mis à la disposition les supporters تاعنا. En ce qui concerne les supporters تاع les visiteurs. Enfin، هو احنا على حسب les matchs كي تكون une équipe، وهذا le point عندي très bonne nouvelle à annoncer. كنا avant غالب ال poulailler مغلوق وال club اللي كنقولوا il est obligé باش يعطي un quota تاع les billets l'équipe visiteuse. On était en train d'utiliser une partie من la première و tribune. هاد le match، l'équipe تاع البارادو ما عندهمش غاشي بزاف، on va utiliser اللي كيما يقولوا لها الفرماجه. الفرماجه. يقعدوا تما الاخوة اللي يجوا les supporters تاع الفرقة هذو. Et هذه هي، tout a été mis en place. لازم je lance un appel حتى les supporters تاعنا، وانا معاهم، on doit donner، كيما نقولوا، يد المساعدة les services de sécurité، خاطر un policier ولا c'est notre frère، c'est notre ami، c'est notre un parent، يقدر يكون un parent، يقدر بداية هما ils sont là rien que pour nous assurer une sécurité، mais on est là باش انسان خاش باش ما يكونوش les dépassements. هاد الامور انا je me suis engagé باش je serai le premier interlocuteur entre les services sécurité et nos supporters. OK خويا محمد، هاك résumيت شوية كاع les bonnes nouvelles. En tout cas، y a une autre bonne nouvelle. ماشي شويه، ماشي شويه كاع. كاين autre bonne nouvelle خويا محمد، نحكوا على sono. Apparemment y a beaucoup de demandes على la sono، الانصار يطالبوا ب la sono حتى يزيد الحماس لدى اللاعبين. هل ستوفر بلديه محمد بلوزداد la sono في هذا اللقاء؟ الطالب تاع les supporters، الغالي الغالي يطلب الرخيص. Une sono، واش une sono؟ Une sono نهار السبت تكون تما في الصف. يا خويا، هذا خبر déjà يفرح. كنت نهار اليوم بعد ما درت l'annonce خويا محمد، بعد ما اعلنت انك ستكون معي ضيف اليوم في هذه العشيه، تلقيت كثير وكثير من الرسائل سواء على الخاص ولا في التعليقات. حاولت نجمعها في اسئلة وراح نطرح لك سؤال بسؤال. الاولى كانت على ال sono والجواب كان ايجابي، يعني c'est bon، c'est réglé. الانصار يطالبون السيد العمامره بمجانيه الدخول الى الملعب فيما تبقى من جولات البطوله. هل هناك امكانية فتح الابواب مجانا لانصار الفريق فيما تبقى من البطوله، بخصوص بالطبع لقاءات 20 اوت؟ شوف عثمان، لازم les supporters ديالنا لازم يعرفوا بلي كاين اجراءات، فاهم؟ انا suis pas contre de la gratuité تاع الستاد، انا suis pas contre un، mais لازم la demande officielle تندار من ال club. ال club خاطر هو l'acteur principal، هو يدير تما le spectacle، فاهم؟ الناس تخلص باش تشوف. ال club، يعني المداخيل هذوك ما عندكم نسبه، والنسبه الاكبر؟ انا عندي النسبه، انا شوف، انا النسبة ديالي طائلة وضئيله جدا pour nos على les supporters تاعنا. حتى حاجة ما يخاف عليا. انا si je reçois une correspondance officielle من عند le club، تسمى عند le club، تسمى من عند الشركة هذه، حنا on trouve aucun inconvénient، كي انا وكي المجلس تاعي. اذا النداء موجه لشركة مدار ولمسؤولي شباب بلوزداد، لان الانصار يطالبون بمجانيه الدخول الى ملعب 20 اوت. بما ان الفلوس كاين، فبامكانهم اعطاء هذه الهدية لانصار الشباب الذين وقفوا وقفه لا مثيل لها مع في فريقهم. اذا كم سيكون مبلغ التذكرة محمد؟ Bon، ما يتبدلش يا اخي، le ticket il est à 200 دينار، ما يتبدلش. خاش bon، باش ما يخفالكش باللي حنايا باللي la répartition تاع le ticket elle se fait 20، 30 و 50. 50 le club يديها، les 50% يدوها ال club، les 30% يدوها البلديه، et les 20% يدوها la fédération. حنا en tant que APC، يجيني un écrit officiel من عند الشركة مدار، bien sûr هي المسؤولة على القضيه، حنا نقدروا les 30% تاعنا. خويا محمد، الانصار متخوفين كثيرا من غلق ابواب الملعب قبل ان تمتلئ المدرجات. يعني في العديد من اللقاءات شاهدنا الانصار بكثرة خارج الملعب، مدرجات نصها فارغة والابواب مغلقة. شوف معليش، هي كان الاشكال في فتح الابواب، خاش انا كانت une seule porte، تسمى la fluidité تجي ثقيله، فاهم؟ يبدا الماتش، كاين un dispositif اللي يندار تسمى في ال stade، alors بالك. Mais انا هضرت، le nombre des tickets اللي نحطوه في la caisse هو اللي يتباع والناس تدخل. Mais انا je lance un appel، نحلوا البيبان على 11. Alors علاه يجي على الماتش يبدا على 3، يجي على 2:30 ولا على 2:45، ça sera un peu difficile. شوف، نبيعوا les tickets على 8، البيبان يتفتحوا على 11 والماتش على 3، من 11 8 3، باش éviter هذيك الخاشي كاع يجي على خطره، من 11، 12، الوحده، زوج، ثلاثه. على بالي ستاد ما فيهش les commodités. Voilà. هذه on a rien à cacher، on a rien à cacher. C'est un stade وين تحب نحكيو على le stade، نخلو هذا ال sujet ومن بعد، mais لازم حتى les supporters لازم يتفاهموا. لو كان نحلوا زعما نص ساعة اسمه والبيبان تاع الماتش قبل الماتش، نحن نحلوا على 11 والماتش على 3، suffisamment de temps. وبالسبت الناس ما تخدمش، الناس النص الكبير قاعدين. انا je pense حتى يتعمروا les gradins، les tickets، la vente des tickets، يغلقوا الباب، y a pas. OK اخويا محمد، وصلت الفكره. اذا نولوا على المشاريع، ملعب 20 اوت وكل انشغالات شباب بلوزداد. تلقيت العديد من الرسائل، ماذا عن مشروع ترميم ال poulailler وماذا سيفتح ال poulailler؟ لانه اصبح عنده عامين ومغلوق ولا شحال اصبح مشروع؟ 5 سنين. 5 سنين. سامح لينا، مانيش على علم، راني بعيد شويه، ولكن انا قعدت في ال poulailler، قعدت في الفرماجه، قعدت في première tribune à l'époque، deuxième tribune، ولكن 5 سنين، سامح لي اخويا محمد، انت جيت العام هذا، انت جيت العام هذا، ولكن 5 سنين لترميم مدرجات ترفد 500 بنادم، يعني الانسان شكون يكون عاقل. فوق فوق، ماشي 500، لا لا، ما ترفدش 500. المفيد انا معليش نقول لك حتى انا lors de mon installation يا اخي، l'installation، une semaine من بعد ولا 10 ايام من بعد، عملت une visite اسمه ال poulailler، والناس كاع على بالها باللي les travaux مده عامين ولا 3 سنين وما حابسين، كانوا حابسين. Alors le problème كان اسمه ال poulailler تغلق في août 2013. اخي بدينا les travaux 2014، ما حبسوا لي امور تقنيه، امور bon امور. جيت installيت انايا le 22 décembre، la première semaine تاع mois de janvier، j'ai fait une visite officielle le tunnel وشفت. On a fait des réunions marathon مع les services تاع البلديه، تاع تكنيك، مع le bureau d'études، مع الشركة انروس اللي هما مشكورين. بداو les travaux، عاودوا ils ont repris les travaux في ال mois d'avril. انا j'ai كيما نقولوا j'ai promis ولا خديت كيما نقولوا وعد باللي في ال début تاع la phase retour نفتحوا له تما le poulailler quelques matchs après la phase retour، واليوم راني فيها. Bon، باش الناس يكونوا على بالهم، les supporters surtout، le problème ماهوش في les gradins، le problème هو في ال tunnel. Le problème الكبير اللي كان هو في ال tunnel، لازم كان علينا un réconfortement تاع يعني التدعيم تاعو. اه oui، خاطر كان à l'état خلاص، c'est bon، يقدر يطيح à tout moment et nous avions beaucoup de problèmes techniques باش خدمناه بلا ما قسنا المسايد وبلا ما حبسنا في scolarité تاع المسايد. Il faut le faire، il faut le faire. كاين خدينا وديريت. اليوم j'annonce officiellement باللي le tunnel il est prêt à 100%. واش معناها؟ Le prochain match اللي CRB يلعبوا هنا في le 20 août، les joueurs يقدروا يجوزوا على يعني ال prochain match تقول تاع بارادو ولا ال prochain match après بارادو؟ لا لا، ماشي تاع غدوه، non non، ماشي تاع غدوه. Le prochain match اللي مور البارادو، le tunnel، je dis bien le tunnel يفتح. هكذا مازال فيه la peinture، éclairage et c'est bon، c'est question de 10 15 jours. Alors انا j'ai donné instruction باش le prochain match واحد ما يحكي لي، ni ال bureau d'études ni الشركه، les joueurs تاعنا يجوزوا على ال tunnel. هذا un point. هذا c'est le tunnel et le poulailler. Et les gradins. Les gradins, je veux dire. صح، les gradins au plus tard un mois. Au plus tard نزيدوا un match ولا deux matchs، ils seront opérationnels. بصح باش يفهموا الناس، ils seront opérationnels ماشي بالصبيغه. انا s'il le faut هكذا، خاطر اليوم رانا CRB راهي في situation un peu critique، on a besoin d'autant de supporters تاعنا اللي يكونوا في الستاد حتى ال poulailler، يتسمى les gradins ils seront exploitables au plus tard un mois. واش معناها؟ يتسمى l'équipe visiteuse كي تجي، les supporters هكذاك، وكاين ومن بعد un petit aménagement، خاطر حنايا on s'est entendu مع les responsables تاع CRB هكذايا، حتى le poulailler نقسموه en deux. Ça veut dire نص يكون les visiteurs، نص يكون les supporters تاع CRB. والنص لينا. Du coup les supporters تاع CRB عندهم première tribune، deuxième tribune، ال virage. خاطر فيه 1200. 1200. فيه 1000. شوف، ما يخفالكش باللي ال poulailler يرفد 1000 à 1200 هكذا عثمان. Bon، انا ماشي زعما نديرها par chauvinisme ولا، non، au contraire، mais c'est un droit، on a un aménagement à faire. ومن بعد une fois يتفتح les gradins يتفتحوا، رايحين على هاد الايامات on va faire la séparation باش l'équipe visiteuse يولوا يجوا يدخلوا من ال poulailler ويطلعوا une quantité تاع 500 à 600 places max. محمد، اعطيني دقيقة فقط حتى نلخص واش قلت للناس اللي التحقوا بنا الان، انه الناس غير التحقوا. اذا جملة من المفاجات صارت بالنسبة لملعب 20 اوت، البداية بان les guichets تاع 20 اوت يوم اللقاء تاع بارادو ستفتح على الساعة 8 صباحا، و quatre guichets، يعني quatre guichets مفتوحين من الساعة 8 صباحا. الأبواب كلها ستكون مفتوحة ابتداء من الساعة 11 يوم اللقاء، يعني أربع أبواب ستكون مفتوحة عكس ما كان معمول به في السابق. الخبر السعيد الآخر هو أن رئيس البلدية توعد ويعد انصار شباب بلوزداد بتوفير sono من اجل ربما زيادة الحماس في الملعب وتشجيع اكثر للاعبين. ال tunnel، النفق، سيكون جاهز 100% في اللقاء القادم لفريق شباب بلوزداد، يعني اللقاء بعد بارادو، مانيش عارف ال programme، ولكن اللقاء اللي بعد بارادو في ملعب 20 مع سطيف سيفتح ال tunnel، وشهر ال poulailler سيكون جاهز بالنسبة لانصار شباب بلوزداد. ال poulailler سيقسم على اثنين، نص لمشجعي الزوار، نتمنى انهم نحسنوا استضافتهم، ان شاء الله كلهم يجوا سالمين ويروحوا بخاسرين ولكن غانمين ويروحوا في صحة جيده، وان شاء الله الانصار كلهم يستجبوا، لان نحبوا احنا معروفين، يعني ناس بلوزداد وناس بلكور، ناس شمغناف، ناس قبه، ناس كل الشباب الكبير معروفين بحسن الضيافه، عمرنا ما حقرنا ولا تحقر اي شخص في ملعب 20 اوت. اذا كل هذه هي الاخبار الساره بالنسبة لانصار شباب بلوزداد. نزيد un point. زيد لي محمد un point. نزيد لك un point. صح يا اخي، ماشي قريب ال vote، مازال ال vote. لا لا، مازال ال vote، ما نحقش ولا. خلاص. خلاص، مازال ال vote. مازال. اسمع خو، شوف عثمان، bon، bien sûr راك تشوف، يشوفوا تسمى le poulailler مازالوا تسمى بال ciment وحتى ال tunnel كيكون ciment، mais عندي une enveloppe، on va faire des aménagements. Une fois تخلص la saison، le tunnel راح يكون une galerie pour le CRB. Quand tu dis une galerie، يعني exposer les trophées ولا l'histoire du CRB. Bien sûr، le tunnel يكون عنده un habillage شباب aux couleurs تاع ال club، وين يكونوا des photos تاع les anciens joueurs tout au long du tunnel. Tunnel كي يجي يجينا un joueur بالك عمره ما شاف الالماس، يشوف الالماس، يشوف عاشور، يشوف كالام، يشوف ستالمي، ويشوف. Très très bonne nouvelle، très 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 bonne initiative، مبادرة جيدة تكون حتى في اكبر النوادي، يعني في اكبر، انا زرت بعض الملاعب تاع اكبر النوادي، سواء Parc des Princes ولا كامب نيو في برشلونه، ولا حتى النوادي ماشي كبيرة هنا في فرنسا، دائما تحط تاريخها هو الاول، حتى الناس اللي ما تكونش تعرف هذا النادي او حتى الناس كنت تجهل تفاصيل النادي راح تعرف رجاله بلي هذا النادي كبير وراح يبقى كبير وراح يموت كبير. اذا نواصلوا خويا محمد الاسئلة تاع، اسمح لنا عطلنا عليك شويه. Non معليش، au contraire. الانصار خويا محمد يطالبوا عن امكانية وضع اشتراكات سنويه، هل هناك امكانية وضع اشتراكات سنوية بالنسبة لمشجعي فريق شباب بلوزداد حتى نتفادى نجوزوا على ال guichet وهكذا؟ هل هناك امكانية تقنيا وعمليا وعلى الواقع باش ما نكذبوش على الناس؟ Bien sûr، انا نشكر بزاف la société مدار اي جات avec un grand projet professionnel هكذا. Ils sont en train de voir كيما نقولوا de tous les côtés، ما نساو حتى حاجه، حتى هاد le point وين كانت quelques rencontres مع le PDG تاع la société، امكانية la concession du stade la société تاع ماذا يعني حبيت تقول la concession، يعني تكون تحت الملعب، يكون تحت تصرف الشركه. Bien sûr، mais يكون تحت تصرف الشركه، بصح ما يخفالكش تمام خويا، مازالوا quelques points on doit les régler. نعطيك un exemple. Bon bien sûr، انا نحب ال CRB، supporter تاع ال CRB كذا، بصح لازم ساعة ساعة انسان il agit en tant que responsable، bien sûr. انا عندنا des associations sportives، عندنا منهم Rapide، l'OMR مفروغ منها. L'OMR on a trouvé une solution مع هدار، l'OMR يريحوا في البان. كاين هما قال لك ما نقدروش نسمحوا في l'OMR، حتى l'OMR c'est une école، c'est notre deuxième club واللي نتمنى له باش هذا العام يطلعوا، ils sont bien classés. عندنا ال Rapide، عندنا الكريه، وعندنا الوداد، وعندنا les autres clubs. On doit trouver la solution. انا ماذا بيا وال minimes وال cadets وال juniors و les espoirs وكذا كاع تاع ال CRB هنا في ال 20. Mais ما يخفالكش باللي حتى الاخرين لازم on doit trouver une solution. عندنا une solution en vue، رانا كيما نقولوا تدرسوا فيها. انا ندرسوا فيها، وكاين كاين une solution. نقدروا نعرفوا la solution ولا مازالها؟ معليش نخلو، خاطر كاين امور elles dépassent عثمان. انا je dois assurer surtout pour les trois associations هادو اللي هما ال Rapide والوداد والكريه. والكريه، على les créneaux d'entraînement تاعهم on doit trouver un stade ولا يكون adéquat وما يكونش بعيد على la commune باش ما ندخلوش بزاف في امور. Mais انا رايحين quel que soit x، انا رايحين la concession. فاش علاه؟ ما يخفالكش باللي ستاد راهو في un état lamentable خلاص. عيا عيا. حاشاك وحاشا قدرك، ايا les toilettes ne sont pas construites. صح، انا ما نشوف les commentaires، les supporters عندهم الحق، ما كان les sanitaires نقيين، ما كان des وين تاكل، وين تصلي، وين تريح، وين Bon، حنا en tant que APC ما عندناش les moyens كاع pour faire face. ها زوج وزوج ما عندناش الوقت. خاش علاه؟ ال championnat en général تاعنا يخلص la fin mai. ايه، انا معاك، ندير غير وال championnat وال début تاع ال championnat août، تسمى عندك un mois et demi à 2 mois ما تقدرش دير، تسمى ترقع. تصبغ، دير امور. اه من هذا الباب la concession une société en tant que مدار. مدار، عندنا une opportunité au moins الستاد تاع ال 20 août يريح يزيد une éternité، وعندهم un grand projet pour le stade. OK، ان شاء الله كل هذه المشاريع تصدق. خويا محمد، سؤال اخر، مطالب كثيرة بخصوص الاضواء الكاشفه، الجميع يريد مشاهده شباب بلوزداد في الليل. في الليل، انا واحد منهم. Bon، كان عندنا لازم يعرفوا باللي هاد les pylônes، l'installation هذه عندها اكثر من 30 سنه. هكذا عندها اكثر من 30 سنه، و à chaque fois كانوا يصراونا des petits problèmes. ولا تشفى الماتش تاع CRB مع Coupe arabe ولا هنايا مع un club. tunisiens وين تفضوا. تفضوا، واه، نشفى. عندها واحد 6 سنين ولا واحد 7 ans. Alors les pilons ملاح، mais عندنا la grande boîte هذيك. Bon، اني قلت لك هي كلش امكانيات. في ال mois de juillet، في la fin juillet طاحت en panne هكذا، la fin juillet طاحت en panne. نقول لك خدمناها 100%، ما خدمناهاش 100%، رقعناها باش ما تشعل. وجدت une fiche technique، وجدت une fiche technique مع الشركة وطنيه، سقام elle avoisine les 9 مليار، شركة وطنية elle avoisine les 9 مليار. الضو يشعل actuellement، بصح est-ce que la situation actuelle تاع CRB، la situation رانا الاخرين هكذا. راني معك، راني معك. تشعل الضوء، يقدر في وسط الماتش يطفى. يقدر هذاك يصوتي. كبيرة صوتي، نزيدو نخسروا الماتش عثمان. صح. يخسروا الماتش. يعني البالي، voilà، faut pas le risque. معليش، je prends pas هاد la responsabilité. انايا اني نقول les supporters باللي باش نخدموا، خاطر كاين يقول لك علاه ما خدمتوش وعلاه ما درتوش. Oui، بصح كاين toute une procédure à préparer. يسقى 9 ملاير، وحنا ال budget ديالنا اللي جينا من عند القطاع ثمان يجينا 31 مليار. تسمى 30%، 35. Les charges، عندنا خدامين برك تاع البلديه. La masse salariale. غالبا la masse salariale تاع الخدامين elle dépasse les 40 مليار. هذا العام ملي صالينا الى يومنا هذا on essaie باش نامورتيو هذا الشيء، mais طاحت un imprévu في ال mois de juillet. كنت عقبت les BS، عقبناهم في ال mois de juin، on n'a pas prévu l'éclairage. كاينه une fiche technique مفاجاه تسقى واحد 9 ملاير. اني نجري، mais comme Madar ils sont intéressés par la concession، ils sont intéressés pour كيما نقولوا la réhabilitation et un grand projet pour le stade. قال لي يزيدوا يخدموا. OK، مدار، نداء اخر لمدار، الضوء طافي. ما ناخذوش ال risque. السي واسمو، السي حبيبنا عمار هذاك، نقول له الضوء طافي. انشغالات اخرى سي محمد العمامره بخصوص الشباك الذي يحجب الرؤية عن المشاهدين. الشباك هذا انا كنت طلع انا الفاوت ما كانش، انا عندي 13 سنة ملي غادرت البلاد، كنت نطلع طول. متاسف عثمان، معليش، حتى انا متاسف. حتى انا كنت نطلع للستاد، كنت صغير، ريح من جهة ال virage، وساعة ساعة كي ماركو بيت نطلع في الاخر، ما كان في grillage ni والو. Mais معليش، انا نقول les supporters، هذاك الشباك موالفين fumigènes الداخل. انا ستاد عاودناه، ال tartan عاودناه في عنده واحد 50 ولا يا ربي 3 شهور، نشفى 3 شهور ملي ستالينا ال tartan. كانت حفلة تاع CRB في رمضان. Les fumigènes داخل. حرقوه. دوك انايا ولا يحطوا يدهم في يدي، ما تدخل حتى حجره، ما تدخل حتى fumigène. انا غدوه نحيه، انا نحيه، انا ناخذ la responsabilité ونحيه. Mais ما همش كاع les supporters. تلقى ولد صغير بداية يرمي، صح، mais avec le temps هذاك الشباك سميت. خويا محمد، هضرت لي على les supporters، les fumigènes، على كل شيء. تعرف بلي شباب بلوزداد اللقاء هذا حاسم، ويلزم ربما الانصار يعني يحطوا يدهم في يد الفريق، في يد اللاعبين، ويجنبوا كل تجاوزات حتى ما يدخلش الفريق في ال huis clos، حتى ما يتعاقبش الفريق بال huis clos. يعني يلزم الناس تفهم، الانصار اللي يشوفوا فينا، باللي هذا شيء مهم ومهم جدا، يعني huis clos سيحسم مصير الشباب. Justement، والله عثمان يعطيك الصحه، هاد la question فيها تما شطرين، فيها en deux volets، كاين à l'intérieur et à l'extérieur du stade. On doit pas، دوك حنايا الحمد لله عندنا، انا نقولها ونعاودها، nous avons بالك la meilleure. encadrés هنا en Algérie. عندنا des supporters يحبوا تسمى ال club تاعهم، ils sont prêts باش على ال club تاعهم هذا باش ما يهبط، وين عملوا un slogan عليها نموتوا، تسمى ils sont prêts باش يديروا beaucoup sacrifices. sacrifices لا ال club. Oui، عندنا des matchs importants. اي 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 اي. اي محمد، اذا انقطع الاتصال بمحمد، سنحاول الاتصال به مجددا حتى نختم هذا المباشر وما نقلقوهش بزاف. ان شاء الله يعاود يبعث لي، نقول نظن انه خلص له la batterie. اذا نعاود نلخص واش قال سي محمد العمامره رئيس بلديه محمد بلوزداد والاخبار الساره التي جاءنا بها اليوم. اذا les guichets ستفتح، اذا نقاط بيع التذاكر ستفتح ابتداء من الساعة 8 صباحا يوم اللقاء. الابواب ستكون مفتوحة جميعها على الساعة 11 يوم اللقاء. إذا النفق سيكون جاهزا 100% في اللقاء القادم لفريق شباب بلوزداد، في حين أن المدرجات ستكون حاضرة وجاهزة بعد شهر من الآن. إذا في هذا اللقاء أمام بارادو سونو ستكون حاضرة. إذا رئيس البلدية تعهد بأن يضع كل الإمكانيات التقنية حتى تكون الموسيقى قوية لتشجيع اللاعبين. اذا واش قال ثاني؟ مدرج ال poulailler سيفتح بعد شهر من الان، وطلب الانصار بان يكونوا ربما ان يتجنبوا اي تجاوزات. او عاود ولا معنا.